told you every single time, don't you worry. You would always call me at the wrong time, so you can know what I was up to. Oh, don't you get that it's just stupid. فرحان بزاف بالمشاركه ديالي في هذا ليفينمون اللي منتنظم ازا ايفنتس باش تلاقى بالجاليه
المغربية بباريس بأرجنتوي، والحمد لله كان تفاعل جد خطير مع الجمهور الكريم والجالية اللي متعطشة الأغاني ديالي، خصوصا الأغاني الأخيرة اللي فيها المتشابهية الحمد لله، وتفاعلوا معها بطريقة كبيرة. وكذلك الأغنية اللي كنت درتها مع الوالدة ديالي ديال الله دابا يحن مولانا، وكان حوار بين الوالدة والابن ديالها، كنفكروا شويه الناس في الجو ديال الغربه. كنلتقط يعني واحد ديو يعني تلقائي في استوديو يعني، والحمد لله لقى تفاعل كبير مع الجمهور. وغت ان شاء الله غتنتظروا زكريا الغفوري دائما في الحوايج اللي غادي يكون فيهم لمحه تراثيه وغتعجبكم ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكاع الناس راه اللي حاضرين معنا كاملين من الحدود حتى للحدود، ونبداوها تحيه ناس كازا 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 وناس الرباط. فينا ما ناس الرباط؟ توحشك الوليدة، توحشك امي، هاتشي لي ما بغيناش، هاتشي لي ما بغيناش. اسمع واحد السلام عليكم، معكم فنان شعبي عبد الله الدودي. كنشكر موقع سافيركم على هذه الفرصه اللي عطاني انكم تواجد مع المتتبعين ديالو. وكما شفتوا اليوم اجواء مغربيه 100%. كنشكر كاع الناس اللي جاوا شرفونا اليوم، جاوا عائلي، كتشتوا الوليدات الصغار، يعني هذه الاجواء هذه ملي كتفرح ملي كتشوفها في اوروبا هذه. وان شاء الله اليوم نكونوا عند حسن الظن ديالها. بالنسبه للجديد الفني ديالي هو اغنيه من كلمات والحان السي محمد الخزيمي، هي جات عندي في نص الليل تطق على باب الدار. بالنسبه للكلمه اللي غادي نبغي نقول للجمهور ديالي، كنقول لهم شكرا لكم على الدعم، شكرا على كل ما كتعملوه على قبلنا، وحنا في صدد اننا غادي نحتفلوا بعيد الاضحى المبارك. كنقول لهم الله يدخلوا عليكم الصحه والسلامه، والجاليه المغربيه نستقبلوها ان شاء الله في المغرب بروح زوينه. وكنقول لكم مرحبا في بلادكم تحت شعار الله الوطن الملك. رائعة جدا، كان المغاربة جاو من جميع الجهات، سمعنا مراكش، مكناس، فاس، يعني توت لي ريجيون، كل شيء كيهز يديه وكل شيء فرحان، يعني المغرب كله جا عندنا لهنايا. كان فريمون جد جد رائع، ولي زارتيست ديالنا ما شاء الله فين ما مشاو كيشرفوا المغرب وكيهزوا الدرابو ما شاء الله. الغفولي غزال تبارك الله ما شاء الله عليه، داودي انكور يعني العندليب كما قلتي مدام ابتسام ما شاء الله عليه، والله يخلينا ديما المغرب وديما مغرب.
لاسواغي ما شاء الله عليهم الجاليه ديما حاضرين تبارك الله، سواء الفنان كالداودي ولا كزكريا الغفولي تبارك الله الجاليه ديما الريبون بريزونت، واحد النشاط واحد لا فيرفور عند الناس ما شاء الله عليهم. هادشي ماشي زعما هادشي طبيعي عندنا احنا المغاربه، ديما متشبتين بالتقاليد ديالنا وبالتراث ديالنا والغنى ديالنا. دونك فوالا مرحبا بكم في لي زيفينمون ان شاء الله ديالنا اخرين، مازال غيكونوا بزاف لي زيفينمون لهاد الجاليه المغربيه فرنسا. دونك مرحبا بكم، مرحبا بكم والف مرحبا. ايوا حنا فرحانين بزاف، شكرا على هاد ليفينمون اللي جبتونا المغرب عندنا، تبارك الله عليكم. حنا فرحانين بزاف ملي كيكون لي زيفينمون هكذا، كنفرحوا كنشطوا مزيان، كيجي شويه تاع المغرب ديالنا، المغرب اللي اللي كنبغيو، واخا كنمشيو له بزاف المرات في العام، كنبغيو ديما يكون معنا. وهاد المره هاد الليله هاد السهره زوينه كاع بزاف، اللي جابونا لي ستار معاهم، جابونا نشاط وفرحانين بزاف على المغرب كاع تاع العالم كامل، المغرب تاع فرنسا والمغرب تاع المغرب، تبارك الله عليكم وشكرا، وديما المغرب.